أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم بالفيديو رح نقدم وصفة بسيطة ممكن تتقدم على الفطور أو على العشاء أو بين الوجبات كسناكات، وأكيد إذا أجا عندكم ضيوف حابين يكون عندكم ضيافة مميزة كمان تعتمدوها. أنا سميتها مقرمشات الجبنة لأنها ببساطة بتقرش، طعمها زاكي، والجبنة فيه طعمها لذيذ وخفيف مع البقدونس، ممكن كمان نحط فيها زعتر. يعني ببساطة بتقدروا تتحكموا بالطعم اللي حابين تدخلوه لعجينتكم. خلينا نبدأ مع بعض نشوف مقادير وصفة اليوم وكمان الطريقة. عندي 100 جرام من الجبن الفتة و100 جرام من الجبن الشيدر. ممكن تستعملوا جبنة نابلسية أو مثلا جبنة الموتزاريلا، بس الموتزاريلا ما إلها طعم مثل الشيدر. عندي 300 جرام من الطحين، طحين متعدد الاستعمالات. تقريبا 3 معالق من البقدونس. البقدونس مغسول ومنشف ومفروم ناعم. بعدين عنا حبة بيض بدرجة حرارة الغرفة. بيلزمنا كمان معلقة صغيرة من الملح ومعلقة صغيرة من البيكنج باودر. إذا الجبنة عندكم مالحة كتير ممكن تخففوا الملح، أو إذا مش مالحة تزيدوا كمية الملح حسب رغبتكم. بعدين عنا 90 ملي من الحليب، تقريبا نص كوب. خلينا نبدأ بخطوات العمل. بالصحن اللي بدي أعجن فيه ببدأ بالحليب. الحليب مش شرط يكون دافئ، أنا مش مستعملة خميرة بهاي العجين. والبيضة. بنضيف الجبنة الشيدر مبروشة على الناعم، والفتة مقطعة لأنه الفتة هلأ مع التحريك كمان رح تتفتت. بضيف البقدونس، زي ما قلت لكم ممكن كمان تستعملوا زعتر بدل البقدونس، معلقة البيكنج باودر ورشة الملح. بحرك هاي المقادير هلا مع بعض منيح. بعدين بدي أضيف الطحين بالتدريج. بعد ما اتدخلت عندي المقادير اللي حطيتها، البيض مع الجبنة مع البقدونس، بضيف الطحين. حطيت أول شي نص الكمية، بحرك لسه بالمعلقة أو السباتيلا. بدي أكمل هلأ عجن بإيدي عشان أضمن إنه الطحين اختلط كويس مع الحليب والبيض. بضيف كمان دفعة من الطحين، بدي العجينة تتماسك طبعا. ما أضفتش كمية الطحين كلها، خليت تقريبا معلقتين كبار بالصحن. بعجن، إذا احتجتهم راح أحطهم أكيد، بس عندي أنا العجينة تماسكت، ما بدي إياها تكون ناشفة أكتر من هيك. هلأ كمية الطحين اللي ضلت بالصحن بدي أرشها تحت العجين وعلى المراق عشان ما تلزق العجينة فيهم. هلأ بدي أبدأ برق العجين، ما رح أعملها كتير رقيقة. بورجيكم هلأ كيف إني رقيتها لأي سمك بدي إياه. أنا محضرة القطاعة اللي بدي أقطع فيها، أكيد ممكن تستخدموا السكين، ما في داعي للقطاعات. زي ما انتو شايفين العجين الشغل فيها سهل، بتمد بسهولة وأكيد ما بتاخد وقت، وما خليتها ترتاح بعد ما عجنتها. أنا عطول فردتها وبدأت أشتغل فيها لأنه العجينة ما فيها خميرة، فما في أسهل من هيك. إذا الواحد اشتهى إشي مالح تقوم الأم تسويها بسرعة لأولادها، ما بتاخد وقت ورح ينبسطوا عليها كتير. هاي السمك اللي بدنا إياه، مش أكتر من هيك. هلأ بديت بعملية تقطيع العجين. اللي بقطعه بحطه على جنب، والكمية اللي بتضل بعد التقطيع عادي بلمها مع بعض، بعجنها وبرجع بفردها وبقطعها لتخلص كمية العجين كلها. زي ما قلت لكم ما في داعي لهاي القطاعة، ممكن بأي سكينة نطلع الأشكال اللي حابينها وتكون مرتبة وما بتفرق أبدا بالنتيجة. خلصت هلأ الكمية اللي كانت قدامي قطعتها كلها، والبواقي زي ما اتفقنا هيني بجمعهم مع بعض، برجع بعجنها وبفردها بنفس الطريقة ونفس السمك وبنقطعها زي الكمية الأولى. هلأ قطع العجين اللي عندي بدي أقسمها بين شوي وبين قلي. بحضر صينية الخبز عليها ورق الزبدة، بحط المجموعة اللي بدي أخبزهم وبحطهم بالفرن على درجة 200 وبتركهم ليتحمروا من الشقتين، ورح تشوفوا معي النتيجة بالآخر. والمجموعة اللي بدي أقليها بحط زيت يغمر حبات العجين، وكل ما يتحمروا بقلب الحبات
وبعدين بقيمهم بس يصير لونهم ذهبي ومتحمرين منيح ومنفوخين. راح تنتفخ الحبات بالزيت من البيكنج باودر اللي حطيناه أكيد بالعجين، وراح تكون منفوخة وهشة كتير. النتيجة بالخبز غير عن القلي، بالقلي بتكون منفوخة وطرية أكتر، بس طبعا بتضلها مقرمشة من برا. اللي بالفرن بيكونوا أنشف شوي، بس بضل طعمهم زاكي أكيد، وبضلوا خيار أصح للي حابب يخفف من طعم الزيت والقلي. بنكمل باقي العجين وبنقليها بنفس الطريقة. وهلأ صارت الكمية عنا كلها جاهزة. اللي لونهم على ذهبي أكتر هم اللي مقليين بالزيت، وهدول هم المخبوزين بالفرن. حبات المقليين اللي مبينين إنهم منفوخين أكتر، بس صدقوني الطعم زاكي على الجهتين. بتمنى تكون وصفة اليوم عجبتكم والفيديو كمان عجبكم. إذا حبيتوا الطريقة اكتبولي بالتعليقات، بحب أسمع منكم دايما. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم إشعارات بالفيديوهات الجديدة. حتلاقوا تحت الفيديو بصندوق الوصف المقادير بالتفصيل ومواقع التواصل الاجتماعي اللي ممكن تتابعوني عليها. إذا عندكم اقتراحات لوصفات حابين إنه نصورها بمطبخ مها، بستنى منكم بالتعليقات. وشكرا كتير لمتابعتكم الفيديو للآخر.